مساحة الإبداع حبابة، ألف مرحبتين حبابة، دوحة متناسقة وفريدة، للمواهب فاتحة بابا، فيها كم شعراها غنوا حيروا أفكار الكتابة، الكوميديان والممثل يمسحوا حزان الغلابة، المغني الصوت صادح من زفير شهق الربابة، دوحة الإبداع منانا في شهر رمضان وانا، دوحة الإبداع حبابة، ألف مرحبتين حبابة. مشاهدينا الأكارم، تحية طيبة كامل الترحاب، ونحن نجدد العهد ونعود لنواصل مشوار الإبداع الذي بدأناه بكل الحب، متكئين على ظل ذات الدوحة، دوحة الإبداع. نحن وأنتم في حضرة الإبداع والجمال بمختلف ضروبه، فنا ولحنا، شعرا ومعنى، ريشة ولوحة، طرفة وضحكة، والكثير الكثير من الإبداعات ننقلها لكم عبر دوحتنا الوريفة. يسعدني ويسرني اليوم في حلقة دوحة الإبداع أن يكون معي ضيوف عظيمين جدا. نرحب سويا بالشاعر حمزة السماني. مرحبا بك يا حمزة، أنت إضافة حقيقية وعضو في برنامج دوحة الإبداع. مرحبا بك والله يا ماجد، ومرحب بأبو بكر ومحمد، مرحبا بهم والله، مرحبا بالسادة المشاهدين. مرحبا بك والله يا أخي. نرحب سويا بالشاعر أبو بكر عبد الرحيم. مرحبا بك والله يا أبو بكر. حبابك ماجد أحمد قاسم، منورنا والله. حبابك والله، الله يديك العافية. حبابك. تكرم والله. نرحب سويا بمحمد العريس. مرحبا بك يا محمد. والله حبابك مليون، وحباب السادة المشاهدين، ونقول لهم كل سنة وأنتم طيبين. مرحبا بك والله يا أخي، سعيدين بك جدا والله. الله يبارك. نحن متعودين طبعا، يعني الكرسي ده كرسي بخيل جدا، الزول برحب بيه ويرحب اخر شيء بيبدا لنا الفقرة بتاعت البرنامج. والله جدا يا اخي، احب ابدا بفخر، اقول نحن نفوسنا فوق عمل الفضائل كادة، وما بنسيل نشيتا بالقبايح رادة، كلمة راينا زي السيف سنينة وحادة، وإن خاوينا ما بنخاوي شان المادة، بس بنخاوي حبا واعتقاد في الخوة، شان نوفيها حقا في الضماير جوا. خاوي البنجدك قبال تقول يا مروة ساعة الحارة بركان وانفجر بالقوة. أبشر الله، أبشر. بحرق من طرف ما بفرز القدامه، ستار عيبك انكشف الزمن هندامه، سند الخوة والديش بلجج صدامه، في الجود والكرم بحرت برا وهدامه. أي أبشر الله. كيا وكيا للعادان خلفها واجب، والعين انعلت ما ظن تفوت الحاجب. أي والله. كبارنا بحلوا قاسيها وصغير عاجب، أهلي بيقولوا ما مات المخلف وناجب. يا الله يا الله. الموت حق وعمرنا ما فزعنا الباطل، الشر شر بنجزر ساسه ما بنماطل. فوقنا البنجد الدركان ودراج عاطل، عز ما ترشوم ضحوي الظهير الهاطل. ما بتلقانا فوق فارغات خلفنا حكرنا، فوق جمع المجالس بالسماحة ذكرنا، يوزن كفة الكون بالنزاهة فكرنا، شومين نحن عند الحارة لا تعكرنا. يا الله أبشر. ما فينا الصعوبة المالي قلبه فسوق، فوقنا الفارس الخلف عدو ممزوق، البنسيها حين دق النحاس والبوق، إلا لقيتنا فوق يوم الغيام الزوق. أبشر الله. فوقنا البفقد الجار أبشر، ويطمن المرعوبة، فوقنا البكرم الضيف فطرة مو مكسوبة، باب ديوانه فاتح وفي الكرم وعجوبة، ليل ونهار مفتح كتقول باب توبة. في الدرب بوغش وعاك لا تبرانا، ساعة الحارة بنشوف الدنيا هين برانا، إن جيت للمكارم حتما رهنتك خسرانة، صافي العزة هين وغدرك العكرانة. فراسة فراسة معروفين صدرنا مستف، حكمة وفطمة دانيات العقول تتغطف، شيطان الحماغة وقت تروق بتكتف، إلا وقت تجوط حبل الحلم بتنتف، إلا وقت تجوط حبل الحلم بتنتف. أبشر بالخير والله. مشاهدينا الأعزاء، نطلع محطة خارجية ونجيكم راجعين. عندي بس عندك طلب، عندي بس عندك طلب، يا قاسي الشوق ليغلب، ومنطق اللون الذهب، ومنطق اللون الذهب، والوريد دمه سحب. طلبك طلب. يا قاسي الشوق لي غلب، عندي بس عندك طلب. يا قاسي الشوق لي غلب، لون الخدود لون الذهب، لون الخدود لون الذهب، والورد دمه سحب. في ايدك بس لابسه الغريب، ابوك من كفار غريب. في ايدك بس لابسه الغريب، ابوك من كفار غريب. حالات الذهب في النقل، حالات الذهب في النقل، إلا بس نطلب طلب. عندي بس عندك طلب، يا قاسي الشوق لي غلب، لون الخدود لون الذهب، لون الخدود لون الذهب، والورد دمه سحب. جمرك الحارق القلوب، منك اصلا كيف اتوب. جمرك الحارق القلوب، منك اصلا كيف اتوب. يوماتي بضعة الحبوب، يوماتي بضعة الحبوب، وتفرش الورى اللهب. جمرك الحارق القلوب، منك اصلا كيف اتوب. يوماتي بضعة الحبوب، يوماتي بضعة الحبوب، وتفرش النير اللهب. عندي بس عندك طلب، يا قاسي الشوق لي غلب. عندي بس عندك طلب، يا قاسي الشوق لي غلب، لون الخدود لون الذهب، لون الخدود لون الذهب، والورد دمه سحب. مشاغل العبوب، مني كيف الهم يذوب. لي مشاغل العبوب، مني كيف الهم يذوب. لكني عاشق للوصول، لكني عاشق للوصول، والقلب جرح التهب. عندي بس عندك طلب، يا قاسي الشوق لي غلب. عندي بس عندك طلب، يا قاسي الشوق لي غلب. لون الخدود لون الذهب، لون الخدود لون الذهب، والورد دم سحب. مشاهدينا الأكارم، عدنا وعاد الألق والتميز عبر دوحتنا الوليفة مع مجموعة من المبدعين. والله الله يبارك. أبشر بالخير الله يا محمد. حمزة ابشر والله. جانا من بعيد والله. انا دار امشي محل ثاني، دار امشيكم في الحكمة. الحر لابس العز والمحاسن تاج، في الغنى والفقر لكرم وسوى لتاج. الضرع العتش ما اظن بيجيب انتاج، وفاقد الحاجة ما بديها للمحتاج. بيرتاح الدوام في الطيبة نفسه مقيمة، والحافظ اكيد معروفة نفسه سقيمة. تمثيل الحديث بالتبر فكرة عظيمة، وزن الكيلو واحد والفرق في الغيمه. سيب الفات يفوتك والتفت للداني، الراحل رحل ما برجع عنه اماني. ما بتجد النعيم في دنيا اخره فاني، وطعم الفرحة ما بتعرفه الا دعاني. قدر ما عشت في دنيا الزواج بتشوف ذولك يا هو ذولك وناكر المعروف. ما تقول لي يا ذول الحكاية ظروف، الما بيك باين والمعاك معروف. المقدوده سهلة بتترقع بالرقعه، والسكران بيسكر والمسير حايوع. كعب العامل الشين ليه شيمه وطبعه، والعامل اسد وصلك قبيلك ضبعه. ما بتقوى القلوب كان ما اصابتها خيبه، وعيب الذول يعيب بعد الكبر والشيبه. الحر صعب يخاف لهم الرجال والعيبه، والشبعان بيعاف ريحه الطعام الطيبة. الايام دول والعالمين اصناف، والمتغطي بالايام اكيد بينشاف. الحر قالوا من شرب الرجال بيعاف، والقاسيات بدور النشمي مو رجاف. الايام ازعق بتلقى حلمك قبل يكمل حوله، والشي المستحيل بالاجتهاد بتنوله. الظل كل صفاته يدل عليه نقوله، بتعرف المعيش من ركوع قندوله. المكتوب بصلك إن صبرت بزيد، وشكواك للبشر غير ذلة ما بتفيد. الحال ما بدوب والجسم ما بنليد، وما بتعطي الرياح زي ما السفن بتريد. لحافك مده في محل يوصل له رجولك، وما بتتحنى بالحاجة بقت مو هولك. صار احساس رفيقا هم يبخس قولك، واصعب حاجة ياتيك الوجع من ذولك. بتتعرف السحابة الشايلة غيث ببروقة، والواضح ده واضح كالشمس في شروقة. عديم العقل بيشوف اللي بيخالف دعوقه، والفاقد له حاجة بتلقاه ينضم فوقه. الندمان غلط والببكي ذول مغيوظ، واللي بيعرف حقيقة الناس أكيد محظوظ. أي علاقة كانت وفيها ود محفوظ، من يبدو الكذب تبدأ العلاقة تبوظ، من يبدو الكذب تبدأ العلاقة تبوظ. يا أخي الله لك التحية يا حمد. حياك الله والله. الله يكرمك يا أخي. أبو بكر حبابك ماجد. الراي اللي جانا من الحكمة والله. أنا أمشي لكم تاني لدرب الفخر. الفخر؟ أيوة. حباب الفخر. بقول تسقارد اثنين فوقنا بتخلي المواجع ناخرة، عرضنا ورضنا طوالي بنودي الآخرة. أبشر الله أبشر. نحن الضيف نقدم له اللذيذ الفاخرة، ونجيب له الكبسة من ملك آل سعود بالباخرة. أبشر الله. نحن قلمنا وزن الغافي عد مجاله، وفوق الجارة ما تغزل ولا بهجالة. نحن صغارنا للحوبات بتبوا عجالة، والماجب نبي الحسن بنجيبه رجالة. أيوة والله. ما بألمنا غير شوقم خدودا سمرة، ولا بنباري متعاطي الحبوب. والخمرة. نحن حفاد عزاز غوم قلوب جمرة، نحن قمنا بنخلي الشوارع حمرة. ايوه والله. نحن نفوسنا بالشين حاشا مو مبلية، واحلامنا بنجيبا فوق قمم جبلية. نحن قمنا مشكلة وإن قعدنا بلية، بنحب التواضع ونكره الغبلية. ايوه والله. أبشر. نهر العزة أرضك بالنعم مسحوم، جبانك ضيف غارق في مرار الحوم. بوصي عدونا كان داير علينا تحوم، تلقي بنفسك أول حاجة بالمرحوم. ايوه والله. أبشر. ابشر بالخير. أبشر. والله. أبشر. ابشر بالخير أبشر والله. الله يعزك يا ابو بكري والله. مشاهد الكريم، فاصل ونواصل. حتى الإبداع حبابة، ألف مرحبتين حبابة. حتى الإبداع حبابة، ألف مرحبتين حبابة. الأخضر سادة ما بيتخلى، جماله طبيعي سيد الطلة. الأخضر سادة ما بيتخلى، جماله طبيعي سيد الطلة. مش اعتبره دار العلة، مش اعتب قلبي زاد العلة. حنين بسام وبرض الملة. الأخضر سادة ما بيتخلى، جماله طبيعي سيد الطلة. مساحتي بقلبي زاد العلة، مساحتي بقلبي زاد العلة. حنين بسام وقرض الملة. وما داريت على وضوحي، وكل ما تقوم أعذب روحي. وما داريت على وضوحي، وكل ما تقوم أعذب روحي. دوام في رجاك وزايد نوحي، دوام في رجاك وزايد نوحي. عليك بالريد تشفي جروحي. وما داريت عليك بوضوحي، وكل ما تقوم أعذب روحي. دوام في رجاك وزايد نوح، دوام في رجاك وزايد نوح. عليك بالريد تشفي روحي. ملامحك زينة وطبعك هادي، بريدك ريدة ما عادي. ملامحك زينة وطبعك هادي، بريدك ريدة ما عادي. وزدت أنيني وزدت سهادي، وزدت أنيني وزدت سهادي. وعندك صوت ولو ما يشادي. ملامحك زينة وطبعك هادي، بريدك ريدة ما عادي. ملامحك زينة وطبعك هادي، بريدك ريدة ما عادي. وزدت أني وزدت وزدت سهادي، وزدت أنيني وزدت سهادي، وعندك صوت ولو ما يشادي. الأخضر زاد ما بيتخلى، جماله طبيعي سيد الطلع، مشاحتي بقلبي زاد العلة، مشاحتي بقلبي زاد العلة، حنين بسام وقارد الملة. يدين قف بوادينا كتير، ضوقنا مر الجينا. يدين قف بوادينا كتير، ضوقنا مر الجينا. وحات اسم الله أثر فينا، وحات اسم الله أثر فينا، ومن نظراته نحن روينا. الأخضر ساد ما بيتخلى، الأخضر ساد ما بيتخلى، جماله طبيعي سيد الطلة، مشاحتي بقلبي زاد العلة، مشاحتي بقلبي زاد العلة، حنين بسام وقرض الملة. حتى الإبداع حبابة، ألف مرحبتين حبابة. العريس هذا والله النهر ده ما قصر في تاب. والله ما قصر، الفينا مشهودة والله. والله حباب النهر يا أخي، والله الفينا مشهودة. والله النهر بدون مرابيع يكفي والله، يعلم والله. حبابك أنت والله. تحية لكل سكان النهري، تحية لأولاد نهر النيل العام يا أخي. الله يكرمك يا أخي. نغني عليك؟ نغني؟ باقي لك بعد ده ما نمشي الغزل؟ والله نمشي الغزل ده. أنا قايل. قول غير الوجعة والألم المقطع جوفنا ما اديتينا شيتا به يأمن خوفنا. دام يا السمحة مالكانة ومستفة شوفنا لا تقاسينا خليه العناد ليه ظروفنا. أيوة والله. ظروفنا صعيبة ما بتحمل معاناة زيادة إلا هواك للشقا والمآسي عيادة. أصل القسوة كان درتيها يا ناس يادة إلا كمان زوي إلفة وقلوب ريادة. أيوة. ريادة قلوبنا ما بتابل بدور وصالة. شوفتك لين تشانة بترفع الحصالة. جديا شفته يا خلايا فوق الصالة كلمناه لطفك لما جال في الدار صالة. صالة والصالة مليانة ومستفة حسنا. جميعهن قلنا أمارة زمانها وثنا. نظرات موقع رماح المدجج وسنا ماحت راكسر الناعة ومحاكي غصنا. سلام يا أخي. غصنا النادي ترياني المفدع عودك. سريتينا وسعدت الوجود بوجودك. ليك بنمتثل يا الغالية راجين جودك تعطف تاني تتكحل عيوننا مسودك. مسودك يا هشوفتك للموايك شافي. فيك شبه اللي بيسرح بالودية نغافي. لهجك جرعة النون يعاسب وصافي كل ما أقول أغنيك ما بتطيعني غوافي. غوافي شعاري والنمة وغنى الدوبيت ما بيوفن وصفك ليه حولي كان غنيت. ليمك درتو ويتقسل وصال عانيت حني وجودي لي وديني راس الخيط. أيوة. الخيط خيط محبة وقصدية هنابك يا الغالية المستفة ذوق وعالي جنابك. تعالي يا السمحة نتخابر بدور سكنابك نخلف للعزول كياتي بار سنابك نخلف للعزول كياتي بار سنابك. لك التحية والله يا عريس. الله يبارك فيك. والله بكاي بك شديد خلاص والله. عريس والله بكى. شايفك متبسم شكلك داير تواصل الراجل ده والله. لا والله أنا في الغزل ما عندي شيء. بدلات البيت اللي بيكون لابسات قصير. شفتها في صفحتك. لابسات قصير المهم يعني بقول تعال انا يعني. انا بقول الولدان وين الناس ديل ما بعيبه، هي بعيبه الولي. الولي. مرقت من كيف من البيت الزول. صح والله. المهم بقول دور الوليان دور كبير. بقول في الطرقات بشوف مرة للفساد بتشير، والوليان خلاص تبع من وجيها نير، مرقت كيف بقول من بيت حاجة تحير، وده اللي بفتكره نعم نشوفها لابسة قصير. بقول واليها قال لها قومي يا بت أمرقي، وقدام الرجال مثل الشميسة أشرقي. بقول واليها قال لها قومي يا بت أمرقي، وقدام الرجال مثل الشميسة أشرقي، بيدلعك سريع لقلوب انت أسرقي، وكل صاحب نفس مرضانا ليه وحرقي. اطلعي بملابسك وكيدك البراد، كريمك اوعى تنسل الشعر فراد، كحلي ليه العيون يا بنتي بالمرواد، ويصطاد القلوب كنك تصيدي جراد، جلبت ليه وشيك بيكون كريم ينفعله، وشيل بالك الهاي قرش يعني دفعله، شخصك خليه بشويش للقدم يرفع له، واسحر كل زول خلي الشباب ينفع له. يا سلام. ابوها براه قال لها مرقي جيبي عريسك، يكون غني يا بنية يجيبه مليان كيسك، امشي وقل لي فوق ونفك يا بنت ديسك، واصطاد الرجال بين ورجبينك وفيسك، حومي الحلة كلها اوعى تنسي زقاق، والبسي ليه بلوستك وتوبك الرقراق، امشي وفي مشيخ خلي الخطاوي دقاق، واسرق ليه قلوبنا الضعف احرقيها حراق، كده في الدنيا عيشي واصله ما تهتمي، وي جميل يقابلك ليه يا بنت ضمي، امشي على النوادر واختي اولاد عمي جيبيه زول مرطب عشان يبرد همي، عيش الدنيا يا بنت كلهن كم يوم، واجمع من سماحة الدنيا اكبر كوم، ما يصيبك حزن يا بنتي ولا هموم، وعيشي حياتك انت وسيبي وخلي لي اللوم، اللوم صاحب يصيبك انت يا الربيت، اوعك من تفرط واوعى من خبيت، اللوم صاحب يصيبك انت يا الربيت، اوعك من تفرط واوعى من خبيت، ما تقول لي تعبان بالحمد عبيت، رئيس الاسرة دف بضرب رب البيت، انهر وابقى حازم وخلي نظمك سيف، احكم عرضك انت قبل تفارق الجيف، ما تجي تشكي لو جاثف عفافها حريف، قبل ما كانت معاه خليتها مرقت كيف، كن راجل صحيح للنية اوعى دعوس، شرف البيت ده غالي تطير وراه رؤوس، جنة ربي دل فيها العنب مغروس، لا يدخلها كافر بيه أو ديوس، لا يدخلها كافر بيه أو ديوس. لك التحية والله، ده نصيحة. حياك الله. نصيحة غنية بالحكم يا أخي. والله ما يعني من الحاجات اللي بقينا نشوفها في يعني ما بتشبهنا ولا بتشبه عاداتنا القديمة ولا بتشبه قيمنا ومبادئنا. قيمنا ومبادئنا. بقينا نشوف يعني ما بتفرز البيت من الولد. والله يا أخي والله ما بتفرز البيت من الولد في الشارع. والله القيم دي حاجة يعني ما حاجة ما سهلة ولا كيف يا بكر؟ فعلا والله حاجة ما سهلة. حاجات بقينا نشوف حاجات في الشارع ما بتشبهنا ولا بتعجبنا ولا بنرضاها نحن والله. ورسالتك دي كفاية انه يزول يشوفها وعبر ضبحتنا. والله ان شاء الله يعني نقدر نكون قدمنا رسالة وتفيد المجتمع ان شاء الله. الله يديك العافية. حياك الله. والله يا حمزة. الله يكرمك. ابو بكر. انا المرة دي مشي لك على درب الغزل. الغزل. ايوه. حبابك ملايين. وبقول يا السمحة الدواخلي عليك بجن جافلات، عمري 5 فوق 6 قافلات، تحبي الفرض فطرة وتحشق النافلات، ومن سافرت بكري بيكره الحافلات. أجي شايل لك الحن والمحبة طرود، وجيك يا السمرة بلهفة وبلاقي برود، تجيبي لي صدمات واكتئاب وشرود، واجيب لك باغة من مومباي ملانة ورود. يا سلام. قاسية ردودة ما بتستشعر أي ليان، أصلا قاسية يمكن افتروا عليان، قالت لي كلام زاد نسبة الغليان، مشيت الحفلة بالليل اتقليت غليان. كم شقيت صعابا في طرايقك وعدت، ما فضلت في قلبي الهواك الحتة، يا العذبت للروح والقلب وجدت، قبل الليلة قال أمك مكتلة 6. خطرة. حلمي نكون في كوشة مجملة البالون، وبيت من غرفتين وممر على الصالون، كارتيني قلبي بقفله بكالون، ولبن الطير حلبة وبيعه بالجالون. زي ما باقي بلسم للقلب جراحة، وعندك بسمة فوق جمر الوجع طراحة، كارتيني بتكيف وحس بالراحة، واطلع هسه جيب لي نجمتين بالراحة. يا سلام. أهلك ديلة كلا وحاشا يتحقرون، وبتكل عاتي للضيف بسلاب وقرون، رغم شتارته الرغم انهم فقرون، بنتلاقى وبغازي الحاجبك. المقرون بنتلاقى وبغازي الحاج بك المقرون. لا ده يعني صيغة مبالغه عجيبة كله. دي ريده ولا شنو يا حمزة؟ والله زول متيم اصلا. والله ريده لما هو العريس ده اللي انا ما شايفهم بكاين الاثنين. بكاين. هذا في رابط بيناتهم يا اخي، الناس دي اخوان. اي اخوان حتى في الريده مع بعض والله. لكن البكاي اكثر ابو بكري والله. والله ابو بكري بكاي والله. ثاني خلي على المشاهد يحكم لي البكاي منو يا جماعة في الحلقة دي. لكم التحية والله ابو بكري يا ابو حمزة. تحية عريس والله جيناك من ثاني والله حبابك يا اخي. حمزة لك التحية والله، وصلت حياك ونحن سعيدين بك جدا في حلقتنا الوريفه. الله حياك الله يا ماجد. وعندي تحية يعني مربعين كده صغار لاخوي هاشم عبد الله ود الباوقه واخوي عمار الحراز، عمار عز الدين الحراز، تحية لهم من هنا. بقول هم شرد الرجال قاعد جحيم، صاحبي براو بيسردب وبياكل نيمو، عمار كافل المسكين بفك لضيم اخوي والله والبيناتنا الله يديمه، صاحبي اللي عنده جوا قلوبنا اكبر غيمة، نفسه من الدغاين والحساده سليمة، هاشم صاحب الشد والشدايد ديم اخوي والله والبيناتنا ربي يديم اخوي والله والبيناتنا ربي يديمه. محبة يا اخي. والتحيه برضو ما ننسى الوالد والوالدة، التحية لهم من هنا والاخوان من عز الدين الى اصغر واحد السر، التحية لكم جميعا. كونوا بخير والله يا اخي. الله حياك الله، الله يكرمك يا اخي، نورتنا. بارك الله فيك ابو بكر، والله انا كنا سعيدين بك جدا يا اخي. الله لك التحية، وان شاء الله عندك معنا حلقة ثانية يا اخي. ابشر. وصل تحياك للاسرة الكريمة والناس اولا التحية لك ماجد احمد قاسم، تحية لكم الاخوان حمزة السماني، محمد العريس، والتحيه للمشاهدين الكرام. احيي اهلي مسياب الدامر، وهلي في بقاع نهر عبرة من مقرن الأدبراوي لا عن حويل. يا سلام، تحية لهم. وحيي هلي السلامة السليم والوالد والوالدة، ربنا يمتعهم بالصحة والعافية. وأيضا أحيي عبد الدايم أبو البسلي، لكم التحية. لك التحية والله يعني. نحن كنا سعيدين بك جدا والله في دوحتنا الوريفة يعني. العريس حبابك مليون والله دائما مسكي بقول يا والله نحن سعيدين بك جدا. الله يبارك فيك يا اخي، وان شاء الله تطل علينا عبر الدوحة مرة ثانية والله ان شاء الله يا اخي. وصلت حياك والله. التحية لك والتحيه لكل المشاهدين وبرنامج دوحة الابداع وكل التيم العامل، والتحيه لكل الاهل في نهر عطبرة وكل نهر النيل والسودان عامة وخارج السودان. الناس اللي بيعرفوني بقول لهم كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير ان شاء الله. لك التحية والله. الله يبارك فيك. انا كنت سعيد بكم جدا ان شاء الله، نلتقي في حلقة قادمة ان شاء الله. حتى الابداع حبابة، الف مرحبتين حبابة، قلبي بين ايديه وشاله، قلبي بين ايديه وشاله، السمحة عينيه وشاله، ديسو لقدميه وشاله، ديسو لقدميه وشاله، العزاز والديه وشاله. قلبي بين ايديه وشاله، السمحة عينيه وشاله، قلبي بين ايديه وشاله، السمحة عينيه وشاله، ديسو لقدميه وشاله، ديسو لقدميه وشاله، العزاز والديه وشاله. صفم لي جروح شاله، شال معاه الروح شاله، صفم لي جروح شاله، شال معاه الروح شاله، همي ما بيروح شاله، اللي زاد سرو حشاك. جاي من الحور جاله غير ما مسرور جاله، جاي من الحور جاله غير ما مسرور جاله. عليل ما بليل يزور جاله، ما بليل يزور جاله، الجدي مضمور شال. قلبي بين ايديه شاله، السمحة عينيه شاله، قلبي بين ايديه شاله، السمحة عينيه شاله. العزاز عندي حجال. قلبي له حنون شاله، عمري جد محزون شاله، قلبي له حنون شاله، عمري جد محزون شاله. ليه مهما يكون شاله، ليه مهما يكون شاله، من مقام درفون شاله. قلبي بين ايديه شاله، قلبي بين ايديه شاله، السمحة عينيه شاله. ديسو لي قدميه شاله، ديسو لي قدميه شاله، العزاز والديه شاله. حبابة ألف مرحبتين حبابة، دوحة متناسقة وفريدة، للمواهب فاتحة بابا، فيها كم شعراها غنوا حيروا أفكار الكتابة، الكوميديان والممثل يمسحوا أحزان الغلابة، المغني الصوت صادح من زفير شهق.